السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان، فيديو جديد مع فائدة جديدة إن شاء الله، وباقي معكم في السلسلة ديال الدروس ديال الشابتر الأول من أناليز نيميريك. مزيان، ما قلنا لكم اليوم غادي نهضروا على ليرور أبسولي ليرور غولاتيف. شنو هو ليرور؟ هو الخطأ، وجود واحد الخطأ. ليرور هو الخطأ، يعني في الكالكول نيميريك ولا في لي نومبر بينير نيميريك كتكون عندنا واحد الخطا. وهذا الخطا منين كيجينا؟ هذا الخطا كيجينا من بعد الاعداد ما كتكونش منتهيه. كما درنا واحد المثال في الحصه السابقه، هي ملي بغينا نحولوا 0.3 من الباز 10، بغينا نحولوه للباز بينير اكس. في الباز البينير شنو لقينا بلي عندك 0.3 في 10 راه ليكيفالون ديالها في النومبر بينير. المهم رجعوا للامثله السابقه، وراه درنا نعاودوها كاع احسن. نحولوا 0.3 ولا من الاحسن بلا ما نضيعوا الوقت. المهم رجعوا كاع طريقه باش تحلوا واحد النومبر سالب، ماشي النومبر سالب، واحد النومبر 0.1 نومبر ماشي. المهم الا كان عندنا واحد النومبر فيه فاصله، دائما كناخذ واحد العدد 0.1 الحاجه، راه الطريقه كتكون العكس ديال واحد النومبر ما فيه حتى شي فاصله. مزيان، هذا اش كنديرو؟ كنقسموا على جوج، هذا كنضربوا في جوج. دائما كناخذوا هذوك الاعداد وكنشوفوا واش العدد كبر من واحد ولا صغر من واحد. الا كان كبر من واحد كنديروا هذاك العدد اكس ناقص واحد، دائما كتعطينا 0.1 اكس واحد العدد. دائما كنديروها مضروب في جوج وكنشوفوا. مزيان، شنو لقينا ملي درنا هاد ليكزومبل ديال 0.3؟ شنو درنا؟ لقينا بلي 0.3 راه كتساوي لك 0.0 ناقص 0.01001. وكان واحد الترم دائما كيتعاود 1001 لا باز جوج. ما عندناش واحد الترم فيكسي. بحال الا درنا 0.5 شحال كيساوي؟ شنو كنا كنقولوا؟ كنديروا 0.5 مضروب في جوج شحال كيساوي؟ كيساوي لك واحد. 0.5 كيساوي لك واحد. الوغ ليكيفالونت ديال 0.1 بالنسبه لهذا راه كيساوي لك واحد بما انه كبر او يساوي واحد. دونك اش كندير؟ واحد ناقص واحد بما انه كيساوي لك صفر. صافي، ملي كتوقف هنايا. الوغ ليكيفالون ديال هذا في البينير 0.5 في لا باز 10. ليكيفالون ديال البينير شنو هو؟ هي 0.1 لا باز جوج. مزيان، هذا هي ليكيفالون ديالها. هذا راه محدد، هذا راه منتهي. في هذا لوكا ما غاديش يكون عندنا ليرور الخطا، ولكن ليرور غادي يكون عندنا حيت الاعداد بعد الفاصله ما كتنتهيش. مزيان، غنوضح لكم دابا كيفاش ما كتنتهيش. هي كتكون عندنا واحد الخطا كيجي لنا من هذا لوكا. دابا نخدموا نيت على ليكزومبل ديال 0.3. مزيان، وهذا الشيء علاش ولات عندنا ذاكره رقميه، اما 32 بيت ولا 64 بيت. اش من الفائده فاش كتكون؟ اش من الفرق ولا الفائده بين ولا لافونتاج الاهميه ديال 64 على 32 بيت؟ دابا غادي توضح لكم الصوره الحقيقيه لافونتاج ديال كل وحده. مزيان، ولا 8 بيت الى غير ذلك. مزيان، الا بغينا دابا نحولوا، حيت شنو قلنا؟ الا بغينا نمشيو من الديسيمال للبينار كنقسموا على جوج، والا بغينا نمشيو من البينار للديسيمال اش كنديروا؟ كناخذوا هذا من بعد كنضربوه في جوج. المهم الطريقه راه باينه عندكم، هي كنديروا ناخذوا واحد النومبر هنايا، هذا النومبر واش نشوفوا واش فريمون غيعطينا هاد لا فالور 0.3 ولا يعطينا شي رقم اخر ولا يعطينا شي فالور اخرى. 0.01 هذا ديما كيتعاود 1001. ناخذوها حيت على حسب كل بيت. حيت دابا هاد ستوك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هذا كاع اصلا ما غاديش يمكن تستوكيه كاع في 8 بيت. دونك هذا خصنا نحيدو هاد واحد. دونك دابا غادي نستوكي في واحد بيت 8 بيت 1 2 3 4 5 6 7 هاد 8. مزيان، دونك كتشوفوا هاد لا فالور واش هي فريمون كتساوي 0.3 ولا لا. دونك اش غادي نديرو؟ بما ان عندنا الصفر الفاصله بعدو، دونك غادي نبداو من ناقص واحد ناقص جوج. دابا غادي نبداو من
السالب من اليسار نحو اليمين، ولكن اعداد اللي هي صغيره. بلاص ما نبداو من 1 2 3 4 5 عندنا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 ناقص 6 ناقص 7 ناقص 8. مزيان. دونك تساوي هاد اكس تساوي صفر مضروب في صفر مضروب في جوج على بيسونس ناقص 1 زائد 1 مضروب في جوج على بيسونس ناقص 2 زائد هاد صفر في صفر دونك ما غاديش صفر في اي عدد كيساوي صفر زائد 1 مضروب في جوج على بيسونس ناقص 5 زائد 1 مضروب في جوج على بيسونس ناقص 6. دابا غنديرو الكالكول ونشوفو واش فريمون تعطينا هذيك لا فالور ولا لا. هذا راه كيساوي 6 صفر، دونك 1 مضروب عندك جوج على بيسونس ناقص 2 تساوي 0.25. نزيدو عليها هادي، عندك جوج على بيسونس ناقص 5 تساوي 0.0325. دائما نستعملو بالآلة الحاسبة في هاد لوكا. 0.0156 نجمعو دابا هادي ونشوفو واش كتساوي لك 0.3 ولا لا. 0.0156 نزيدو عليها 0.0325 نزيدو عليها 0.25. نشوفو النتيجة كتساوي لك 0.296878. واش هي كتساوي فريمون 0.3؟ لا، ما كتساويش 0.3. هنا دابا باش نحسبوا هذيك ليرور اش كنديروا لا فالور انيسيال نقصوا منه هذه، ولا كنديروا هذه نقصوا من، حيت عندنا القيمه المطلقه هاي لا فالور فينا غتكون عندنا بوزيتيف. مزيان. دابا فهمتوا؟ فهاد لوكا خدينا 8 ديال الارقام بعد الفاصله. الا خدينا 32 غتكون عندنا قيمه كبر من هذه. الا خدينا 64 غتكون عندنا قيمه قريبه، غتكون عندنا 0.29. المهم قريبه من 0.3. غيكون ليرور قل من هاد. دابا غادي نحسبوا ليرور اي الخطا في هاد لوكا، وغادي نحسبوا الخطا في هاد لوكا. مزيان. الخطا دابا باش نحسبوا نمسحوه هادي ولا نخليوه هادي احسن. اجي نجيبو هنايا باش نحسبوا ليرور اي ابسولي. نحسب ابسولي. الطريقه ديالو هي دلتا اس. كنديرو اكس اوريجين هي 0.3 نقصوا منه هاد لا فالور اللي لقينا. ها هي لا فالور اللي لقينا دابا. دونك دلتا اكس تساوي 0.3 نقصوا منه 0. بحال الا درتي هذا، حيت اصلا كنديرو هذا ناقص منه كنديرو 0.2978. شوفوا دابا نديرو لا ابسولي. شوفوا لا لا حسبوا هاد ليرو شحال كيساوي. عندك 0.3 ناقصوا منه 0.3 ناقصوا منه 0.2 9.687 تساوي دلتا اكس تساوي، بما نعرف بوزيتيف بما ان هذا اكبر من هذا دونك غيكون بوزيتيف 3.122 مضروب في 10 على بيسونس ناقص 3. ها ليرور ديالنا. هذا هو ليرور، ولكن ليرور ابسولي. اشنو هو ليرور غولاتيف؟ الا حسبتي باش تحسب ليرور غولاتيف خاصك تحسب ليرور ابسولي. دونك غادي تستنتج دابا ليرور يقدر يقول لك ديدوير ليرور غولاتيف هو كتاخذ ليرور ابسولي مقسوم على لا فالور. المهم حيت علاش داروا القيمه المطلقه على حسب يقدر تعطي لك واحد النومبر نيجاتيف. دونك خاصك دير الا تعطي لك ناقص 0.3 دونك لا فالور ابسولي ديالو ابسولي كتعطيك 0.3. مزيان. شي علاش الاهميه ديال هاد لا فالور ابسولي. مزيان. في هاد لوكا دابا غنحسبوا ليرور غولاتيف نحسبوا لا فالور ديالو. عندك
اي ار، وكنضربوه في 100 حيت كتكون عندنا لا بورسونتاج، كنديرو الغولاتيف كيكون بالنسبه المئويه. دونك عندك دلتا اكس اللي هي شحال؟ هي 3.1 جوج جوج مضروب في 10 بيسونس ناقص 3 مقسوم على لا فالور ابسولي ديال اكس، النومبر ديالنا هاي 0.3 كيقسم على 0.3. شوفوا هذاك مقسوم على 0.3 تساوي 0.010406 مضروب في 100 ضربوه في 100 تكون عندنا بالغ. المهم تكون عندنا القيمه البورسونتاج، المهم تكون عندنا القيمه المئويه، القيمه المئويه البورسونتاج كما كيتقال تساوي 1.04066%. ليرور الخطا اللي عندنا في هذه القيمه راه كيساوي 1.0466%. نشوفوا في لوكا الا خدمنا يقدر الا درنا 62 الا درنا الا باقي جبدنا هاد الارقام نزيدوا واحد الارقام اخرين بعد الفاصلات تقريبا كنا نقدر بعد تكون تقريبا هذيك 20 ولا 22 ولا 34 رقم. نشوفوا واش هاد ليرور غينقص ولا لا. مزيان مزيان واش هذيك الرقم ولا لا فالور لا غادي نقرا واش تكون قريبه بزاف من 0.3. مزيان عندك نزيدو عاوتاني 1001 عاوتاني 1001 1001 1001 كتافي بهذا الرقم حيت ما بقاش عندنا ليسباس ليه. دونك عندك اكس تساوي لي كنديروها داكشي اللي عندنا فيه واحد. عندك واحد مضروب في 2 بيسونس ناقص 2 هذا عندك عاوتاني هذا زائد واحد مضروب في 2 بيسونس ناقص 5 زائد واحد مضروب في 2 بيسونس ناقص 6 زائد واحد نزيدو زوج ارقام ناقص 8 ناقص 9 ناقص 10 من بعد هذا ناقص 10 ناقص 11 ناقص 12 ناقص 13 ناقص 14 ناقص 15 ناقص 16 ناقص 17 ناقص 18 ناقص 19 ناقص 20 ناقص 21 ناقص 21. مازال خلينا شي قضيه صغيره بزاف. مازال واخا ياك زائد واحد نضرب 6 وصلنا هذا دونك نضرب في 2 بيسونس ناقص 9 زائد واحد نضرب في 2 بيسونس ناقص 10 زائد واحد نضرب في 2 بيسونس ناقص 13 زائد واحد نضرب في 2 بيسونس ناقص 14 زائد واحد نضرب في 2 بيسونس ناقص 17 زائد واحد نضرب في 2 بيسونس ناقص 18 زائد واحد نضرب في 2 بيسونس ناقص 21. نديرو الكالكول. عندك واحد نضرب في 2 دونك 2 على بيسونس ناقص 2 هذه لنا 0.25 زائد عندك 2 بيسونس ناقص 5 2 بيسونس ناقص 5. عندك السلام عليكم يا خوات. اسمحوا لينا ملي مشيت باش نحبس الفيديو لقيت بلي الفيديو راه ديجا تقطع حيت الميموار ديالو راه سالت. مزيان راه كنت كنكتب انا كملت التمرين راه حسبت ليرور لقينا في الفيديو راه توقفنا هنايا 0.25. المهم نتوما ديروا الكالكول شوف فين هادي راه كيفالون ديال هادي ومن بعد ديروا الكالكول بالكالكولاتريس. استعملوا الكالكولاتريس باش تحسبوا هاد لا سوماسيون في الاخر غادي تلقاو بلي اكس تساوي 0.9999 1 2 3 4 5 5 ديال 9 7 13. مزيان شفتوا هاد القيمه راه هي قريبه من 0.3 من لا فالور انيسيال ديالنا اللي هي 0.3 مزيان دابا راه بانت لنا لي زافونتاج لافونتاج ديال الميموار اللي كنستعملو واش 32 بت ولا 64 بت ولا 8 ديال البيت. مزيان دابا غادي نمشيو نشوفوا ليرور اللي غادي تكون عندنا نحسبوا ليرور ابسولو من بعد ليرور غولاتيف. مزيان ليرور ابسولو شنو هو؟ هي دلتا اكس تساوي اكس انيسيال ناقص هذيك لا فالور اللي لقينا وغادي تشوفوا بلي ليرور راه صغير بزاف تساوي 2.87 مضروب في 10 بويسون ناقص بعي 0.0000000 287.
هذا هو ليرور ديالنا، صغير بزاف مقارنه مع ملي كنا خدامين في 8 بيت. شفتوا لي زافونتاج ديال هاد لي كاز ميموار مزيان. المهم ديروا هاد الكالكول بان نعاودوا حيت انا ديجا خدمتو. المهم ديروا الكالكول غتلقاو هاد النتيجه. وباش نحسبوا ليرور غولاتيف اش غادي كنديروا ليرور غولاتيف راه كيكون بالبورسونتاج. كنديروا ليرور ابسولي مقسوم على الفالور ابسولي ديال النومبر ديالنا. بما ان النومبر ديالنا راه بوزيتيف دونك لا فالور ابسولي ديالو 0.3 راه هي 0.3. درت 0.3 جو ليرور ابسولي اللي 2.87 هي 2.87 نضرب في 10 لا بويسونس ناقص 7 نقسمو على 0.3 راه تساوي 9.566667 نضرب في 10 بويسونس ناقص 7 ونضربوه في 100 باش تعطينا لا بورسونتاج. دونك تساوي 9.5666 نضرب في 10 بويسونس ناقص 5. اي ليرور غولاتيف حتى هو راه صغير بزاف. دابا الاخوان فتحات عندنا الفكره كيفاش كنحسبوا ليرور سواء ان ايرور غولاتيف ولا ان ايرور ابسولي. وهذا راه كيتحط بزاف في الامتحانات ولا في لي زيكزام. المهم لي زيكزام ولا في لي تي دي مزيان. دابا الاخوان عرفنا لي زافونتاج الاهميه ديال الاستعمال ديال واش نستعملوا احسن نستعملوا 8 بيت في كاز ميموار باش نستوكيو واحد النومبر ولا 32 ولا 64. وما بالك ها خدينا دابا شحال خدينا ديال الارقام خدينا 21 رقم بعد فاصله. وما بالك الا خدينا 2 ومازال كاع ما استعملنا 32 بيت. وما بالك الا خدينا 32 بيت. وما بالك الا خدينا استعملنا 64 بيت. 64 بيت غيعطينا لي فالور قريبه ولا هي راه. المهم ما يمكنش تساوي لك 0.3 حيت المهم غتساوي لك 0.22 شي 20 تسعودات بعد جوج. المهم هي لا فالور نقول انها احسن. المهم واحد لا فالور اللي هي قريبه بزاف من 0.3. المهم عرفنا الطريقه باش نحسبوا ليرور ابسولو، عرفنا الطريقه باش نحسبوا ليرور غولاتيف، وعرفنا لي زافونتاج ديال هاد لي كاز ميموار سواء 8 بيت سواء 32 بيت سواء 64 بيت. الاخوان تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. في هاد لوكا دابا غادي نمشيو نطرقوا كيفاش بالنسبه لهذاك لا كالكول. كنعرفوا حنايا لا سوم سوا لا سوم نديروا الجمع ولا الطرح. درنا نعرفوا الجمع ولا الطرح. حنا كنعرفوا نحسبوا الجمع ديال 65. المهم الاعداد ديال الديسيمال زائد 20 ولا 12 كتساوي لك واحد العدد. دابا غادي ننتقلوا نشوفوا نفس الشيء اللي كينطبق واش كينطبق نفس الشيء على لي نومبر بينير ولا لا. الطريقه باش كنتعاملوا مع لي نومبر بينير في لا سوماسيون هي نفس الطريقه باش كنتعاملوا مع النومبر ديسيمال. امر طبيعي ما غاديش تكون بحال. المهم انا نعطيكم واحد لاستيوس اللي هي سهله بزاف باش تحسبوا لا سوم وباش تحسبوا الفرق وباش تحسبوا الطرح وحتى القسمه. واخا الاغلبيه لي زيكزام كتانسيستي بزاف على لا سوم ولا المهم الجمع ولا الطرح صافي. المهم اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع معلومات جداد ان شاء الله. ما تنساوش ما تبخلوش علينا بمشاركه ديال هذه الفيديوهات بالاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده ان شاء الله. كل واحد يستافد ان شاء الله. وجيبوا دي نوت زوينين ان شاء الله في اناليز نيميريك. وباقي نساليو هاد الشابيتر ان شاء الله غادي نبداو شابيترات جداد ان شاء الله. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.